اللي بعملها كل اسبوع، اللي انا ما اقدرش ابدا ابدا استغنى عنها، ايه هي؟ بانيه ومكرونه. طبعا بقى بفرم البصل، بنعمه خالص عشان يمسك في البانيه، اهم حاجه ينعم خالص. قوم جايه عامله كده، نازله بيه كله كده. احط بقى فلفل اسود واحط ملح. حاسه ان انا عايزه احط ملح تاني، انا عندي فوبيا من الملح لان انا ساعات بحس ان الاكل هيحدق مني. اعمل ايه بقى الاول؟ اقلب البانيه كده مع البصل مع الملح مع اللي اديله ادي كده عشان يشرب من التتبيله. طبعا انا هعمل الغدا كمان ساعتين، فكمان ساعتين دي هسيب بقى التتبيله البانيه. ويا سلام بقى لو بيتبل من قبلها بيوم، بيبقى حكايه اديله ادي على الاخر. هقوم جايه مقلبه كده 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 كده. هعمل ايه بقى بعدها؟ هقوم جايه جايبه بيضتين او 3 بيضات، فانا هحط الصراحه ال3، واقوم جايه مطرشقاهم على البانيه كده كده بدون تفكير على طول كده كده ماشي. واقوم جايه بقى عامله كده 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 كده، مقلبه بقى الخلطبيطه دي كلها كده على بعضها. احطها فين؟ في التلاجة كده. ومحدش يقول لي يا ام خالد لا الطريقه دي غلط، ويا ام خالد مش عارفه. الطريقه دي صح، انا بعملها كده من يوم ما اتجوزت، يعني داخله دلوقتي على 7 سنين جواز، وعايزه اقول لكم بعملها بالطريقه دي بتطلع خطيره وتحفه تحفه تحفه، وما بيبقاش فيه زفاره ولا بيبقى فيه اي حاجه. اهو كده كده بس. احطها بقى في التلاجة. المكرونه ما بيتحطلهاش زيت، المكرونه ما بيتحطلهاش زيت. سيبوكم بقى من كلمه حطوا زيت عشان ما تعجنش. انت لو واقفه كده وفاضيه كده وفايقه لطبختك، المكرونه مش هتعجن منك، هتفضلي تقلبي فيها كده كل شويه، ولا هتعجن ولا اي حاجه، لان المكرونه ملهاش روح، ما بتاخدش وقت على النار. المكرونه بتتسلق في ملح بس، بتتسلق في ملح بس. ليه بقى؟ اقول لكم ليه. لما بتحطوا زيت في المكرونه، الزيت بيخلي الصلصه ما تلزقش في المكرونه، فتبقى الصلصه بتاعتك صيصه، فالمكرونه تبقى بيضه كده، ما يبقاش فيها حمار كده ولا يبقى فيها ريحه الصلصه اصلا. ليه؟ عشان انت بتبقي حاطه زيت. فلا، المكرونه ما بيتحطلهاش زيت، ومفيش حاجه اسمها هتعجن. اقفي كده على 10 دقايق اللي هي بتتسلق فيهم، افضلي كده قلبي فيها كده، وافضلي كده شوفيها لحد لما تستوي معاكي. واول ما تستوي هي كده كده ما بتاخدش وقت على النار خالص، قومي جايه طفي عليها وشطفاها بشويه ميه، هتبصي تلاقيها زي الفل كده وحلوه كده، مش ايه ولا معجنه ولا اي حاجه. نزلنا بقى كده بالمكرونه. انا بقى طبعا مزوده الكميات عشان اخواتي اديله ادي عندي، وقالوا لي اخواتي لما بيجوا لي لازم ياكلوا مكرونه وبانيه من ايدي. الفيجيتار بحب قوي اجيب الكيس الكبير ده لان هو موفر جدا. الكيس الصغير افتحه يا دوبك حتتين بانيه وشه وظهره يكونوا يعني متلمسين كده بالبانيه. لو مسكت البانيه ونفخت فيها مش هبص الاقي فيها نقطه فيجيتار، فبجيب الكيس الكبير ده بيوفر وحلو ومش مقاطعه. عشان بس لا واحده حربوقه ده مقاطعه. لا لا يا حبيبتي مش مقاطعه. شغالي الابلكيشن اهو، جايه نازله كده، موفر وحلو قوي، وبعمل بيه البانيه وبيطلع البانيه مقرمش وهو مش لازم يعني نجيب حاجه معروفه عشان لا اهو حلو اهو موفر. ولو عوزت هزود تاني، لان البانيه لو باظ واتبقى منه ما ينفعش للاسف يتحط في الكيس تاني، اللي هو نعمل بيه تاني. بس طبعا اول ما الزيت ما سخن هنبدا ننزل بيه. بصوا تحفه تحفه، هوريكم الشكل النهائي بتاعه. انما الاكياس التانيه الصغيره دي غاليه على الفاضي، بيبقى فيها تفه صغننه، ما بيبقاش فيها حاجه تاني، مبقاش فيها كميه يعني. كده اهو، ونوسعها بقى. اديله ادي. بصوا بقى الحلويات، بصوا الجمال، بصوا البانيه مقرمش وحلو، بس في واحده اتلسعت مني بس عادي. شايفين الجمال؟ وجبت لهم بقى طبق مخلل، 5 جنيه مخلل والله، صارفه ومكلفه.